واحد الاثمنه خياليين، تقدر تسمع 7000، تقدر تسمع 5000، انت وزهرك. ولكن هاد الاثمنه هادي راها صعيبة وغاليه بزاف على المواطن المغربي. نسمعوا باش نفهموا مزيان. العياد راه كيجي مرة في العام، دار راه 3000 درهم هي اللي دار راه 60000. جيتوا السوق بغيت تقداو؟ جينا نشوفوا بعيننا اش غناخذوا. انا في طاقتي باش غناخذ 100 ولا 120، انا في طاقتيش انا. 120. إيه. اش غادي نمشي نخون؟ ما عنديش، الغالب الله. انا مريح دابا 3 شهور لا خدمة لا والو. يلا نمشي نطلب نقول لهم عطيوني شنو هي العيد. علاش الغلا العميم؟ علاش؟ ايوا الغلا داروها الشناقه اللي داروا هذا الغلا، ما داروش الكساب، الشناق اللي يدير هذا الشيء. العام اللي فات ما كانش العيد، نقول زعما يكون رخاء العام هذا. ما كاين لا رخا لا والو، ها هضره ها هضره، والله ما قبلتي لا فورتي والو، ما كاينش يتسوقك اوليدي وتقول نكذب عليك. دوك الفيديوهات كيقول دير 2000 درهم، 3000 درهم، 60000 ريال، ما كاين والو داك الشيء. كاين والو، ما كاين منو شي، ها هضره ها هضره ها هضره، ما كاينش. ها هو قال لك 60000. هذاك 60000. ايوا وشو الحول ديال 60؟ هاك الشيء بعينك راه. مناسب العميم، مناسب اللي عنده والله يسخر. غالي هذا، هذا غالي هذا. باغي هذا، باغي دي هذا ب 60000. شرينا 80 حنا كسابي هذا، شرينا 80 حنا فيها الربيع هذا ب 80 هذا. دي هذا ب 60000. اسمع لك السبت هو متضرر. ايه. كيتضرر. الكساب هو المضرور. العياد راه كيجي مرة في العام، دار راه 3000 درهم هي اللي دار راه 60000، مرة في العام كيجي كسابنا، ديما كيبيع وكيشري كيبيع. الثمرة قابل للعلف. ايه وشنو عطيوها الماء، نعطيو ليه هو يقابلو، يعطيها الماء وشوف واش غيعجبو الحال. عطيو ليه هو يقابلو، يعطيها الماء وشوف واش غيعجبو الحال. عطيها الماء والله لا قد عليه، عطية الماء الصباح عاوتاني العشية، عطية الماء يقابلو، تكس ليه يدير ليه، هو شوف واش غيسلكو. شحال كيقول لك الدعم؟ الدعم عطينا الاناث، ما عطيناش الذكر. الدعم عطينا النعجه، الناس اللي عندها النعجه، حنا الذكر ما عندناش الدعم اخويا. لا الحولي مش هادشي اللي الدعم شادين على الاناث، حنا ما عندناش الاناث. امين اخويا، الله يحفظك. او دير ما خباروش هاد السيد هذا، راه باللي المواطن المغربي راه كيكمل الشهر غير بالكريدي. ولكن الله يهديكم نتوما ما كتسمعوش، راه قلنا لكم خليه عنده يبعبع، يا نعيدو كاملين يا ما يعيد حتى شي واحد فينا.